شو هي شروط ال live او البث المباشر على تيك توك؟ تابع معنا المقطع للاخير وادعمنا ب like واشترك بالقناة اذا كنت جديد، ويلا نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم شباب؟ رجعت لكم فيديو جديد. بفيديو اليوم راح نحكي عن شروط ظهور في ال live او البث المباشر على تطبيق تيك توك. اذا بعدك ما عملت like اعمل like واشترك بالقناة، ويلا نبدأ بالشرط الاول. الشرط الاول هو شرط العمر، انه لازم يكون عمرك زائد 18 لحتى تقدر تطلع live على تطبيق تيك توك. طبعا هاي الطريقة فيك تتفاداها بكل سهولة، انك بتعدل مواليدك اما عن طريق التطبيق او عن طريق الايميل المربوط بهذا التطبيق او رقم الهاتف بكل سهولة. ويلا نبدأ بالشرط الثاني. الشرط الثاني انه لازم يكون في عندك 1000 متابع على تطبيق تيك توك، وفي كتير مزايا لحتى تحصل على 1000 متابع. ان شاء الله راح ننزل مقطع فيديو كيف بدك تحصل 1000 متابع على تطبيق تيك توك. واذا حابين تدعموا بعض اكثر راح اترك لكم الرابط بالوصف، رابط التواصل عن طريق فيسبوك ماسنجر من خلاله، وهيك ان شاء الله بتكون الفائدة عامة الجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.